أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم إني أفتدي الثناء بحمدك وأنت مسدد للسباب بمنك وأيقنت إنك أنت أرحم الراحمين في موضع العفو والرحمة وأشد المعاقبين في موضع النقال والنكمة وأعظم المتجبرين في موضع الكبرياء والعظمة. اللهم أعذنت لي في دعائك ومسألتك فاسمع يا سميع مدحتي واجب يا رحيم دعوتي وعقل يا غفور أسرتي. فكم يا إلهي من غربة قد فرجتها وهموم قد كشفتها وعسرة قد أقلتها ورحمة قد نشرتها وحلقة بلاء قد فككتها. الحمد لله الذي لم يتخذ صاحبة ولا ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. الله أكبر. الحمد لله بجميع محامده كلها على جميع نعمه كلها. الحمد لله الذي لا مضاد له في ملكه ولا منازع له في أمره. الحمد لله الذي لا شريك له في خلقه ولا شبيه له في عظمته. الحمد لله الفاشف الخلق أمره وحمده الظاهر بالكرم مجده الباسط بالجود يدها الذي لا تنقصه خزائنه ولا تزيده كثرة العطايا إلا جودا وكرما إنه هو العزيز الوهاب. اللهم إني أسألك قليلا من كثير ما حاجة بإليه عظيم وغناك عنه قديم وهو عندي كثير وهو عليك سهل يسير. اللهم إن عفوك عن ذنبي وتجاوزك عن خطيئتي وسمحك عن ظلمي وسترك على قبيح عملي وحلمك عن كثير جرمي عندما كان من خطائي وعمدي يطمعني في أن أسألك ما لا أستوجبه منك الذي رزقتني من رحمتك وأريتني من قدرتك وعرفتني من عجابتك فصرت أدعوك آمنا وأسألك مستأنسا لا خائفا ولا وجلا مدلا عليك فيما قصدت فيه إليك فإن أبت عني أتبت بجعلي عليك ولعل الذي أبت عني هو خير لي لعلمك بعاقبة الأمور. فلم أر مولا كريما أصبر على عبد لئيم منك علي يا ربي إنك تدعوني فأولي عنك وتتحبم إلي فتبغض إليك وتتودد إلي فلا أقبل منك كأن لي تتبل عليك. فلم يمنع ذلك من الرحمة لي والإحسان إلي وتفضل علي بجودك وكرمك
فارحم عبدك الجاهل وجود عليه بفضل إحسانك إنك جواد كريم. الحمد لله مالك الملك مجري الفلك مسخر الرياح فالق الإصباح ديان الدين رب العالمين. الحمد لله على علمه بعد علمه، والحمد لله على عفوه بعد قدرته، والحمد لله على طول عناته في غضبه وهو قادر على ما يريد. الحمد لله خالق الخلق باسط الرزق فالق الإصباح ذي الجلال والإكرام والفضل والإنعام الذي بعد فلا يرام وقرب فشهد النجوى تبارك وتعالى. الحمد لله الذي ليس له منازع يعادله ولا شبيه يشاكله ولا ظهير يعازده، قهر بعزته الأعزاء وتواضع لعظمته العظماء فبلغ بقدرته ما يشاء. الحمد لله الذي يجيبني عين أناديه ويستر علي كل عورة وعناء عسي وعزم النعمة ويعظم النعمة علي فلا أجازيه، فكم من موهبة عنية قد أعطاني وعزيمة مخوفة قد كفاني وبهجة منيقة قد أراني، فأثني عليها حامدا وأذكره مسبحا. الحمد لله الذي لا يحتك حجابه ولا يغلق بابه ولا يرد سائله ولا يخيب آمله. الحمد لله الذي يؤمن الخائف وينجي الصالحين ويرفع المستضعفين ويدعو المستكبرين ويحلق ملوكا ويستخلف آخرين. والحمد لله قاسم الجبارين مبير الظالمين مدرك الحاربين نقال الظالمين صريخ المستسخين موضع حاجات الطالبين معتمد المؤمنين. الحمد لله الذي من خشيته ترعد السماء وسكانها وترجف الأرض وأمارها وتموج البحار ومن يسبح في غمراتها. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. الحمد لله الذي يخلق ولم يخلق ويرزق ولا يرزق ويطعم ولا يطعم ويميت الأحياء ويحيي الموتى وهو حي لا يموت بيدي الخير وهو على كل شيء قدير. صلوات. اللهم صل على محمد. صل على محمد وعلى محمد وعجل فرجه عبدك ورسولك وأمينك وصفيك وحبيبك وخيرتك من خلقك وحافظ سرك ومبلغ رسالاتك أفضل وأحسن وأجمل وأكمل وأزكى وأنمى وأطيب وأطهر وأسنى وأقصر ما صليت وباركت وترحمت وتهننت وسلمت على أحد من عبادك وأنبيائك ورسولك وصفتك وأهل كرامة عليك من خلقك. اللهم صل على علي أمير المؤمنين وصل على محمد وعلى محمد عجل فرجه
ووسي رسول رب العالمين عبدك ووليك وآخي رسولك وحجتك على خلقك وآيتك الكبرى ونبع العظيم وصل على الصديقة الطاهرة فاطمة الزهراء سيدة نساء العالمين وصل على محمد وعلى وصل على سبتي الرحمة وإمامي الهدى الحسن والحسين سيدي شباب أهل الجنة وصل على محمد وعلى محمد وصل على أئمة المسلمين علي بن الحسين ومحمد بن علي وجعفر بن محمد وموسى بن جعفر وعلي بن موسى ومحمد بن علي وعلي بن محمد والحسن بن علي وخلف الهادي المهدي حججك على عبادك وأمنائك في بلادك صلاة كثيرة دائمة اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم اللهم وصل على ولي أمرك القائم المؤمل والعدل المنتظر وهفه بملائكتك المقربين وعيده بروح القدس يا رب العالمين صل على محمد وعلى محمد وعجل فرجه اللهم اجعله الداعي إلى كتابك والقائم بدينك استخلف في الأرض كما استخلفت الذين من قبله مكن له دينه الذي ارتزيته له عبدله من بعد كفه أمنا ويعبدك لا يشرك بك شيئا اللهم أعذه وأعزز به وانصره وانتصر به وانصره نصرا عزيزا وافتح له فتحا يسيرا واجعله من لدنك سلطانا نصيرا اللهم اظهر به دينك وسنة نبيك حتى لا يستخفى بشيء من الحق مخافة أحد من الخلق اللهم إنا نرغب إليك في دولة كريمة تعز بها الإسلام وأهله وتظل بها النفاق وأهله وتجعلنا فيها من الدعاة إلى طاعتك والقادة إلى سبيلك وترزقنا بها كرامة الدنيا والآخرة اللهم ما عرفتنا من الحق فأملنا وما قصرنا عنه فبلغنا اللهم المن به شعثنا واشعب به صدعنا وارتك به فتقنا وقذر به قلتنا وعزز به ذلتنا واغن به عائلنا واغز به عن مغرمنا واجبر به فخرنا وسد به خلتنا ويسر به عسرنا وبيز به وجوهنا وفك به أسرنا وأنجح به طلبتنا وأنجز به مواعيدنا واستجب به دعوتنا وأعطنا به سؤالنا وبلغنا به من الدنيا والآخرة أعمالنا وأعطنا به فوق رغبتنا يا خير المسعولين وأوسع المعطين اشف به صدورنا
واصحب به غيظ قلوبنا، واهدنا به لما اختلف فيه من الحق بعزنك، انك تهدي من تشاء الى صراط مستقيم، وانصرنا به على عدوك وعدونا، اله الحق امين. اللهم انا نشكو اليك فقد نبينا صلواتك عليه واله وغيمة ولينا وكثرة عدونا وقلة عددنا وشدة الفتن بنا وتزاهر الزمان علينا، فصل على محمد وآله وعنا على ذلك بفتح منك تعجله وبزر تكشفه ونصر تعزه وسلطان حق تزعره ورحمة منك تذللنا وعافية منك تلبسنا برحمتك يا أرحم الراحمين. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم، إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.